السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. نتوما كتشوفوا هاد لا فيديو ديالي. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الريزومي بخصوص الشيمي اورغانيك. هاد الفيديو عباره عن بي دي اف باش تكون الصوره واضحه اكثر والكتابه تكون واضحه اكثر. ما كنتش كنستعمل بي دي اف حيت من الاحسن الشيمي يتخدم وانا كنشرح بالستيلو باش تفهموا اكثر. هاد الفيديو فقط كمراجعه لجميع هذاك الشيء اللي شفنا في الفيديوهات السابقه، باش بلا ما تحتاجوا تعاودوا تفرجوا فيهم كاملين. فقط هذا الفيديو غادي ندير فيه مراجعه لكاع داكشي اللي شفنا باش ملي قرب ليكزام تفرجوا فيه صافي هو ويكون كافي. اذا نبداو على بركه الله. شفنا لي كومبوزي اورغانيك وكيفاش كنديروا لهم التسميه ديالهم وكيفاش كنعرفوا واش الموليكول مشبع او لا غير مشبع، ساتوري او بيان انساتوري. وشفنا شحال من حاجه. غادي نبداو ب كومبوزي اورغانيك نكالكولي دوغري دانساتوراسيون الفا. بالنسبه لدوغري دانساتوراسيون الفا ليش كنديروه؟ باش كنعرفوا واش داك الموليكول انساتوري او لا ساتوري. كيفاش كنحسبوها؟ عندنا واحد العلاقه اللي هي جوج زائد جوج اكس زائد ايكغيك ناقص زد الكل على 2، بحيث اكس هو عدد الذرات ديال الكربون وايكغيك هو عدد الذرات ديال الازوت ان وزد هو عدد الذرات ديال الهيدروجين. الا كانت خرجت لنا الفا كتساوي صفر، اذا داك الموليكول راه ساتوري. الا كان عندنا الموليكول ساتوري يعني عندنا واحد الجروب ديال لي زالكان. لي زالكان فيهم غير لي سامبل ليزون صافي هما اللي كاينين في لي زالكان. كاين عندنا كيكون في ثلاثه ديال الحالات، اما لينيير او لا سيكليك او لا غاميفي. لينيير يعني خط واحد، لي جروب الكيل كيكونوا في خط واحد كاملين، او لا سيكليك كيكون عباره على سيكل بطبيعه الحال كيكون داك لي سيكل فيه غير لي سامبل ليزون فقط، اولا غاميفي زعما فيه دوك التفرعات ميثيل ايثيل بروبيل اكسيتيرا. اما بالنسبه الى كان دوغري دانساتوراسيون كتساوي لينا واحد، داك الموليكول انساتوري يعني غير مشبع. عندنا جوج ديال الحالات هما لي زالسين ولي زالسين. بالنسبه اللي كانت عندنا واحد انساتوري يعني كتكون فيها سواء دوبل ليزون سواء سيكل. اما الا كانت الفا كتساوي لينا جوج يعني داك الموليكول راه انساتوري. فاش كتكون عندنا جوج، اما كتكون عندنا جوج ديال لي دوبل ليزون اولا دوبل ليزون وحده وسيكل اولا دو سيكل. فاش كنبغيو نديرو التسميه، اول حاجه كنبداو بها هي لي سبستيتيون اولا لي راديكو. التسميه كتبدا بلي سبستيتيون سواء اولا الفونكسيون سكوندير لا راميفيكاسيون، كنرتبوهم على اوردر الفابيتيك. بلا ما مثلا غادي نبداو بدوك لي راديكو اللي عندنا بحال ميثيل ايثيل بروبيل. ميثيل فاش كيكون عندنا واحد التفرع خارج من ديك لاشين كربوني برينسيپال، هذاك التفرع فيه كربون واحد يعني راه ميثيل، اولا كانوا فيه دو كربون يعني ايثيل اكسيتيرا. راه كاين الجدول كنتبعوه لي nombre de carbone de la chaîne principale précédé par cyclo en cas de chaîne cyclique. كنتبعوا هذيك لاشين كربوني برينسيپال شحال فيها من كربون. باش نختاروا لاشين كربوني برينسيپال كنختاروا لاشين كربوني طويله اللي فيها بزاف ديال العدد ديال ذرات الكربون، وكذلك خاص يكون فيها اكبر عدد ممكن من التفرعات لي راديكو لي سبستيتيون فونكسيون سكوندير او لا فونكسيون بريمير برينسيپال. بالنسبه لاشين كربوني برينسيپال إلا فيها ان سول كربون كتسمى ميتان. هي نورمالمون ميتان هذيك ان غير الا كانوا فيها لي سامبل ليزون، ولا كانوا دوبل ليزون غنديروا لها ميت ان، وعاوتاني تريبل ليزون ان. بالنسبه قلنا الا كان فيها كربون واحد ميتان، جوج ايتان، 3 بروبان، 4 بوتان، 5 بنتان، 6 هكسان، 7 ابتان، 8 اوكتان و9 نونان و10 ديكان. واحد الطريقه سهله باش تحفظوا هاد شحال عدد الذرات ديال الكربون شنو سميت ديك لاشين كربوني برينسيپال. كاينه واحد القصه صغيره كنت شفتها في واحد التصويره هي باش حافظهم انا، المهم نقولها لكم الا عجباتكم.
مثلا عندنا ميتان وإيتان بنات عم، تزوجهما رجل يدعى بروبان، وأسكنهما في بيوتان، ورزق منهما بنتان اسماهما هكسان وبهبتان، ثم تقدم لهما رجلان هما أكتان ونونان، وكان مهرهما عبارة عن ديكان. ميتان وإيتان فحال هما جوج خواتات أو البنات عم، تزوجوا واحد الراجل سميتو بروبان يعني 3 ديال الذرات ديال الكربون، وأسكنهما في بيوتان 4 ديال الذرات ديال الكربون، ورزق منهما بنتان يعني 5 ديال الذرات ديال الكربون اسمهما هكسان 6 ذرات ديال الكربون، هكسان وهبتان اللي هي 7. ثم تقدم لهما رجلان هما أكتان ونونان، أكتان 8 نونان 9. وكان مهرهما عبارة عن ديكان 2 فرارج، ديكان 10. بحال هكا. هذه الطريقه باش سهله باش تحفظهم. ملي كنكتبوا شحال عدد الذرات ديال الكربون اللي كاينين عندنا في لاشين كربوني برينسيبال، شنو كنتبعوهم واش عندنا سامبل ليزون، دوبل ليزون او لا تريبل ليزون بريسيدي دان انديس دو بوزيسيون. فاش كيكونوا عندنا بزاف كنكتبوا اش من بوزيسيون، ماشي فاش كيكونوا عندنا بزاف سواء بزاف ولا وحده، كنكتبوا في ديك البوزيسيون ديال الكربون اللي فيه ديك الدوبل ليزون او لا تريبل ليزون. اما الا كانوا عندنا غير لي سامبل ليزون راه كنديروا غير ان بوحديتها بلا ما نكتبوا حتى شي حاجه، حيت كيكون الموليكول كامل فيه غير لي سامبل ليزون. واخر حاجه كنكتبوا هي الفونكسيون شيميك برينسيبال. كيكونوا عندنا لي فونكسيون سكوندير اي لي فونكسيون برينسيبال. لي فونكسيون اللي شفنا في الجدول هما لاسيد كاربوكسيليك، استر، الوجيناتور داسيد، امين، نيتريل، الديد، سيتون، الكحول والامين. على حسب الترتيب ديالهم في الجدول كنحفظوهم مرتبين باش كنعرفوا ملي كيكونوا عندنا جوج، باش غادي نعرفوا فين هي لي بريمير وفين هي لي سكوندير. كنشوفوا الترتيب ديالهم على حسب الجدول. اللي جات الفوق هي لي بريمير واللي جات لتحت هي لي سكوندير. سكوندير هي اللي كنكتبوها في البدايه ديال التسميه، والبريمير هي اللي كنكتبوها في الاخر ديال التسميه. مثلا تحط لنا الكحول والامين بجوج بهم في الجدول. الكحول جا فوق من الامين، يعني الكحول هو اللي غادي يكون فونكسيون برينسيبال والامين هو اللي غادي يكون فونكسيون سكوندير، وبالتالي امين هو اللي غنبداو به التسميه والالكحول هو اللي غادي يكون في الاخر. هادو لي ريغل جينيرال دو نومونكلاتور، هادو هما لي ريغل اللي غادي تتبعوا باش ديروا التسميه ديال شي موليكول. ايدونتيفيي لا شين برينسيبال اي لي سبستيتيون. اول حاجه يتم تحديد لا شين كربوني برينسيبال ou les substitutions ديالها اللي غادي يكون. La chaîne principale doit contenir السلسلة الرئيسية يجب أن تتضمن ما يلي. La fonction principale خاص تكون فيها واحد الفونكسيون برينسيبال إلا كانت بطبيعة الحال. maximum de fonction secondaire أكبر عدد ممكن ديال لي فونكسيون سكوندير. هذيك لا شين كربوني برينسيبال اللي غنختاروها خاص ضروري يكون فيها أكبر عدد ممكن من لي فونكسيون سكوندير. maximum de saturation اكبر عدد ممكن من لي زانساتوراسيون، زعما لي سامبل ليزون، دوبل ليزون، تريبل ليزون. ماكسيموم دو سبستيتيون ار راديكو لي على شين كربونيك لا بلي لون. لي راديكو قلنا هما ميثيل، ايثيل، بروبيل، بوتيل، بنتيل، هكسيل، ابتيل، اوكتيل، نونيل، ديكيل. هما هادو لي راديكو اللي كيكونوا عندنا. خاصنا ديك لا شين كربوني برينسيبال اللي غادي نختارو خاصها تكون كتوفر عليهم على اكبر عدد ممكن من دوك لي راديكال اللي كاينين عندنا. ثاني حاجه نيميروتي لا شين برينسيبال، كنديروا الترقيم ديال لا شين كربوني برينسيبال اللي عندنا باش نقدروا نديروا التسميه. كنديروا لها الترقيم. اون ديمار لا نيميروتاسيون اون اربيتوون لانديس لو بلو با ا. فاش كنبغيو نديروا الترقيم ديك لا شين كربوني برينسيبال اللي عندنا خاصنا نعطيو اصغر رقم لا فونكسيون برينسيبال. فونكسيون برينسيبال خاصها تكون هي تاخذ اصغر رقم، ماشي لكن غنبداو باليمين ديك لا فونكسيون برينسيبال غتاخذ رقم 4 ولا بدينا من اليسار ديك فونكسيون برينسيبال تاخذ 2. يعني غادي الترقيم غنبداو من اليسار باش ديك فونكسيون برينسيبال تاخذ لينا رقم 2. ضروري خاصها تاخذ اصغر رقم. وثاني لي زانساتوراسيون حتى هما خاصهم يكونوا في ديك لاشين كربوني برينسيبال واخدين اصغر رقم. ثالث حاجه لا بروميير راميفيكاسيون، اول راميفيكاسيون عندنا لي غاديكو زعما حتى هو اول واحد فيهم خاصو يكون واخد اصغر رقم.
ثالثا numéroter chaque substitution. chaque substitution a son propre indice numéro. مثلا ملي كيكونوا عندنا بزاف ديال لي راديكو مثلا الميثيل والايثيل والبروبيل كل واحد مختلف على الاخر كل واحد غادي نكتبوا ليه حداه اين رقم ديال الكربون اللي مرتبط به. اخر حاجه غادي كنكتبوا لو نوم. séparer les nombres avec des virgules et les mots avec des tirets. الارقام غادي نديروا زعما باش غادي نفصلوا بيناتهم بفاصله، اما بالنسبه للكلمات غادي نديروا زعما الفصل بيناتهم بواحد لي تريدينيون، واحد الخطيط. ليست لي سبستيتيون باغ اوردر الفابيتيك. دوك لي سبستيتيون ملي كيكونوا عندنا بزاف غادي نرتبوهم باغ اوردر الفابيتيك. utiliser les préfixes دي تري etc si nécessaire. مثلا الا كانوا عندنا جوج ديال الميثيل كل واحد فيهم مرتبط لينا في كربون معين، مثلا في الكربون رقم 2 كاين ميثيل وفي الكربون رقم 4 كاين ميثيل، يعني غادي نديرو 2.4 تريدينيون دي ميثيل. دي ميثيل يعني دي جوج ديال الميثيل، اولا كانوا 3 غنديرو تري ميثيل اكسيتيرا. ماشي غير بالنسبه للميثيل، بكاع لي سبستيتيون اولا بريفيكس اولا كنقولوا لهم راديكو لي بغيتو. les étapes de la nomenclature. Première étape, je can dire fonction principale et maximum de fonction secondaire, maximum de saturation plus long avec le maximum de radicaux. خاصها تكون لينا maximum ديال fonction principale secondaire وخاصها تكون هي اطول شين كربوني عندنا، وخاص يكون فيها الماكسيموم ديال لي راديكو. طبيعه الحال l'indice le plus bas à la fonction principale. ثاني حاجه maximum de saturation plus long avec maximum de radicaux. Les insaturations أكبر عدد ممكن من les insaturations زعما لي double liaison triple liaison. وعاد les maximum de radicaux. les radicaux هما دوك المتفرعات اللي كاينين عندنا في الكربون برينسيبال، خاص يكون فيهم أكبر رقم ممكن، وبطبيعة الحال غادي نعطيوهم l'indice le plus bas. La chaîne carbone principale خاصها تكون plus long avec maximum de radicaux, indice le plus bas à radicaux. ندوزو دابا لي ريبريزونطاسيون. بالنسبه لي ريبريزونطاسيون عندنا 4: بيرسبكتيف، كرام، نيومان، فيشر. بالنسبه للبيرسبكتيف ريبريزونطاسيون utilisée pour les composés cycliques، وهي واحد ريبريزونطاسيون كنستعملوها في لي كومبوزي سيكليك كنعبروا عليها. كنت عطيتكم واحد الطريقه سهله باش ديروا هاد لي ليزون اكسيال اي ايكواتوريال. قلت لكم ملي هذاك لو سيكليك كيكون هذاك اللي كيكونوا مثلا هابطين، هذاك السيكل اللي عندنا الراس اللي بانت لك واحد النقطه اللي جايه هابطه حتى هي دير الخط هابط، كانت هي الفوق هتطلع الخط الفوق، هذاك كيتسمى لي ليزون اكسيال. وعاد لي ليزون ايكواتوريال هي اللي كنديرو الثانيه. بالنسبه لو بروجيكتيف و كرام هادوك الخطوط المتقطعه اللي كنعبروا بهم ليزون اون اغيير. اما داك المثلث العامر ليزون اون افون، وعاد خط ليزون دون لو بلان. بالنسبه للنيومان l'observateur regarde selon l'axe de la liaison carbone-carbone. داك الملاحظ اللي عندنا كيلاحظ لينا على حسب واحد المحور كربون. projection sur le plan، المهم كيكون عندنا واحد الملاحظ كيلاحظ لنا واحد الكربون من موراه كربون اخر، داك الكربون اللي كيشوف كنعبروا عليه بنقطه، وهادوك بنقطه. وعاد هاد شنو لكم هذا هو الكربون اللي امامي، وهادوك هما لي سبستيتيون اللي فيه. اما بالنسبه للكربون الخلفي اللي ما كيبانش ليه هو اللي كنعبروا عليه بهذيك الدائره، ولي سبستيتيون ديالو هما هادو لي اللور. بالنسبه للريبريزونطاسيون ديال فيشر l'observateur se place du côté opposé de la concavité formée par la chaîne principale et regarde le carbone numéro 1. projection sur le plan، كيكون عندنا واحد الملاحظ اللي هو واقف وكيشوف لينا كيشوف الجهه المعاكسه. هاد فيشر كيفاش كتكون فحال هكا، اللي الفوق هو الكربون اللي كيبان ليه وعاد لي سبستيتيون ديالو، وهداك اللي تحت هو الكربون اللي ما كيبانش ليه وعاد لي سبستيتيون ديالو. اللي كيشوفوا في اليمين هو اللي غنحطوه في اليمين، واللي كيشوفوا في اليسار هو اللي غنحطوه في اليسار، واللي دون لو بلان هو اللي كيتحط الفوق.
ندوزو دابا ليزومير. ايزومير عندنا ايزومير دو كونستيتيون او الايزومير بلان اللي كاين عندنا شين بوزيسيون فونكسيون. بالنسبه لي زيزومير دو شين كيكونوا عندنا دو ايزومير دو شين اون لا ميم فورمول برويت مي اون دي سكوليت كاربوني ديفيرون، يعني كيكون عندنا فيهم لا ميم فورمول برويت ولكن داك السكوليت كاربوني ديالهم مختلف. بالنسبه ليزومير دو بوزيسيون des fonctions chimiques identiques mais sont différentes par la position de la fonction sur la chaîne carbonée. كيكون عندنا فيهم نفس الفونكسيون ولكن كيختلفوا فقط ديك الفونكسيون اللي كاينه فين كاينه. مثلا هذه مرتبطه بالكربون رقم 2، الاخرى مرتبطه بالكربون رقم 3، كيختلفوا فقط في البوزيسيون، كتكون عندهم لا ميم فورمول بروت وحتى لا ميم فونكسيون برينسيبال. بالنسبه ايزومير دو فونكسيون كيكون عندنا واحد دو زيزومير دو شين كيكون عندهم لا ميم فورمول بروت ولكن دي فونكسيون شيميك ديفيرون. مثلا وحده كتكون الكول وحده الديد، كيكونوا دي فونكسيون مختلفين. ندوزو دابا ستيريو ايزومير. ستيريو ايزومير فيه ايزومير دو كونفيغوراسيون اي ايزومير دو كونفورماسيون. ايزومير دو كونفيغوراسيون فيها les stéréoisomères géométriques ZE ou bien cis ou trans, stéréoisomères optiques avec ou sans centre de chiralité. هذه représentation de Neumann. عطيتكم واحد الطريقه سهله باش ترسموها في الريبريزونطاسيون ديال نيومان بلا ما نعاود نشرحها انا حيت غادي تتلف لكم. قلتلكم بلي راه وحده ديكالي وحده كتكون ديكالي وحده اكليبسي ديكالي اكليبسي هكا عاد داو تعمروا. شوفوها في الفيديو ديال الريبريزونطاسيون ديال نيومان. بالنسبه à détermination de la configuration absolue centre de chiralité, détermination de la configuration absolue des carbonés asymétriques à partir de la représentation de Cram ou de Fischer. كيكون عندنا واحد الكربون اسيمتريك. شنو هو كربون اسيمتريك؟ هو واحد الكربون اللي فيه 4 ديال لي سبستيتيون اللي مختلفين، واحد كيختلف على الاخر ما كيتشابهوش. في حاله كان عند مثلا رتبنا دوك لي سبستيتيون اللي عندنا ولقينا اللي دون لو بلان 1 2 3 4. هذاك 4 اللي واخد باش كنرتبهم بعدا كنرتبهم على حسب العدد الذري زاد. ملي رتبناهم لقينا رقم 4 نيت واخد اون اغيير، يعني كنعطيوها اغ. رتبنا مع لقينا بلي زعما دايرين ديك الدوره مع عقارب الساعه. ملي كيكونوا مرتبين وغاديين في ديك الدوره مع عقارب الساعه فهاد الحاله كتكون عندنا كونفيغوراسيون ابسولو اغ. اما الا كان عندنا 4 اون افون ليكتور انفيرسي، ملي كيكون عندنا هاد رقم 4 واخد ليزون اون افون وهو عنده اصغر عدد ذري، فهاد الحاله اي حاجه خرجت لنا كنديروها العكس. خرجت لنا اغ كتولي اس، ولا خرجت لنا اس كتولي اغ. علاش؟ حيت هذاك السبستيتيون اللي في داك الكربون اسيمتريك اللي واخد لينا اصغر رقم واخد لينا واحد ليزون اون افون، لا خاصو يكون اون اغيير حيت هو اللي عنده اصغر عدد ذري زاد. داكشي علاش الا خرجت اغ كنديرو اس ولا خرجت اس كنديرو اغ. 4 dans le plan on effectué une double permutation. الا كان عندنا رقم 4 dans le plan كنديرو واحد double permutation. كانت اس كتبقى اس، غير هو كنديرو واحد changement. Fischer 4 en vertical lecture directe، 4 en horizontal lecture inverse. نشوفوا دابا ايزومير دو جيومتري. بالنسبه لايزومير دو جيومتري عندنا 6 ترانس 6 ترانس. بالنسبه لي سيكل بالنسبه لي دوبل ليزون كتكون عندنا 6 ترانس بالنسبه لي سيكل وبالنسبه لي دوبل ليزون. في حاله ديال لي سيكل 6 si les deux substitutions se trouvent du même côté d'un plan défini par le cycle, il s'agit de l'isomère 6. إلا كانوا عندنا هادوك لي دو سبستيتيون هما بجوجهم دون ميم كوتي بجوجهم في نفس الجهه يعني راه عندنا 6. اما في حاله كانوا عندنا في واحد مختلفين، ها واحد الفوق وواحد لتحت، فهاد الحاله ترانس.
كذلك نفس الشيء بالنسبه لي دوبل ليزون. فاش كتكون عندنا دوبل ليزون يعني اما كتكون عندنا 6 اولا 13. هذوك لي سبستيتيون اللي فحال الا كانوا بجوج بهم الفوق، الا كانوا بجوج بهم الفوق راه 6، اولا كان واحد الفوق واحد لتحت راه 13. بالنسبه لزد او كتكون عندنا في لي دوبل ليزون زد او في هذه الحاله امتى كتكون عندنا زد او كيكون عندنا با د ليبر روتاسيون اوتور دو كربون اس بي 2. كايناش عندنا واحد روتاسيون. علاش؟ حيت عندنا واحد دوبل ليزون. فاش كتكون عندنا دوبل ليزون ما كيكونش عندنا واحد ليبر روتاسيون. كلاسمون دو سبستيتيون سولون لو نيميرو اتوميك زد. مثلا هاد لي سبستيتيون اللي عندنا هنا هذا وهذا كنشوفوا شكون النيميرو اتوميك ديالو زد اللي كبير. اللي كبير مثلا هو هاد الفوقاني واحد، واللي تحتاني هو جوج، وفي الجهه الاخرى نفس الحاجه، هذا هو واحد وهذا هو جوج. يعني بجوج بهم هذوك لي نيميرو اتوميك ديالهم زاد الكبير بجوج بهم جاو الفوق. في هذه الحاله كتكون زاد. اما في حاله الا درنا الا شفنا داك الكلاسمون ديال لي سبستيتيون ديالهم ولقينا واحد الفوق، لقينا واحد الفوق، وبالنسبه للجهه الاخرى اللي واخد اكبر رقم ديال العدد الذري هو اللي تحت، في هذه الحاله كتكون عندنا هذا هو الطابلو اللي غادي جامع علينا ما بين لا ريبريزونطاسيون اي نومونكلاتور. بالنسبه قلنا ار اس، قلنا ار هي اللي مع عقارب الساعه و اس هي اللي عكس عقارب الساعه. وملي كيكون عندنا هذاك السبستيتيون اللي واخد لينا رقم 4 اون افون راه كنديرو العكس. بالنسبه للإيريترو و تريو كنا شفناهم. مثلا كيكون امتى كنكون هاد نومونكلاتور دي سكر بروجيكسيون، كتكون عندنا بروجيكسيون دو فيشر، كتكون عندنا واحد بروجيكسيون دو فيشر. وهاد شنو سميتها إيريترو تريو كيكون عندنا غير بالنسبه لي سكر فقط، كتكون عندنا ريبريزونطاسيون ديال الفيشر. مثلا كان عندنا داك لو سكر بجوج بهم في نفس الجهه ميم كوتي اون فيشر، في هذه الحاله كنسميوها إريترو. ولا كانوا في اتجاهين مختلفين، وحده في اليمين وحده في اليسار، في هذه الحاله كنسميوها تريو. اما بالنسبه للدي او ال فهي نديروها حشيه بالنسبه لي موليكول اللي عندنا فيها او اش و ان اش 2. الا كانت عندنا او اش اولا ان اش 2 في اليمين هذيك الساعه كتكون عندنا الدي. اما الا كانت عندنا او اش و ان اش 2 اغوش في اليسار كنسميوها ال. بالنسبه لسيس و ترانس هما اللي قلنا si les deux substitutions se trouvent du même côté d'un plan défini par le cycle il s'agit de l'isomère 6. اما بالنسبه للترانس si les deux substitutions se trouvent de part et d'autre du plan du cycle c'est l'isomère trans. و Z2 هما اللي قلنا pas de libre rotation autour de carbone sp2. الا كانوا بجوجهم دو ميم كوتي راه عندنا زد، اما الا كانوا في جهات بجوج مختلفين كتكون عندنا ندوزو دابا نشوفو لي زيفي الكترونيك. بالنسبه لي زيفي الكترونيك اون ديستانك دو تيب ديفي الكترونيك. عندنا لي زيفي اندكتيف اي لي زيفي ميزومير. بالنسبه لي زيفي اندكتيف lié à la polarisation du liaison sigma. قلنا liaison sigma هي les simples liaisons. Les effets inductifs c'est la transmission de la polarité d'une liaison de long de la chaîne carbonique. كنا كيكونوا عندنا واحد جوج ديال الذرات، هادوك جوج ذرات فيهم بيناتهم واحد الرابطه. ديك الرابطه شنو كتحمل لينا الكترونين، واحد فيهم كيكون اتراكتور وواحد كيكون دونور. هذاك اللي كيكون دونور كنرمزوا ليه ويعطيه واحد الشحنه موجبه، واللي كيكون اتراكتور كيكون واخد واحد الشحنه سالبه. هذاك اللي موجبه هو اللي كيفقد الالكترونات كيعطيها، وهذاك اللي سالبه هو اللي كياخذ الالكترونات اتراكتور ديليكترون. باش كنعرفوهم شكون اللي فيهم اتراكتور وشكون لي دونور على حسب داك الجدول اللي كنت وريتكم ديال الالكترونيغاتيفيتي. اللي كانت عنده الالكترونيغاتيفيتي ديالو كبيره وهو اللي كيجر الالكترونات، الاخر اللي عنده الالكترونيغاتيفيتي ديالو صغيره. عندنا effet inductif donneur plus I وعندنا effet inductif attracteur moins I. بالنسبه لeffet
inductif donneur par كاين عندنا اتوم moins électronégatif que le carbone. بالنسبه للكربون اللي كيكون عندهم moins électronégativité في الكربون هما لي métaux NaMgLi ou les groupes alkyles. Les groupes alkyles CH3, C2H5, etc. بالنسبه les effets inductifs attracteurs moins I, attracteurs par effet inductif atome plus électronégatif que le carbone. كيكونوا عندنا دي كربون الالكترونيغاتيفيتي ديالهم اكثر من الكربون، داكشي علاش كيجبدوا ليه الكربون، كيجبدوا ليه دوك الالكترونات اللي عنده، شي فحال بلس اي هما اللي كيعطيو حيت الكربون الالكترونيغاتيفيتي ديالو كبر منهم. اما بالنسبه لي موان اي كيكون الالكترونيغاتيفيتي ديال الكربون صغر منهم، وبالتالي كياخذوا ليه دوك الالكترونات. فحال الفلور، كلور، برومول، يود، او اش، ان اش 2، سي ان، سي او 2. ندوزو دابا لي زيفي ميزومير. بالنسبه لي زيفي ميزومير دو على ديكولاليزاسيون دي الكترون بي و ان، كيكون عندنا فيهم بي يعني دوبل ليزون، ان رابطه حره. لي زيفي ميزومير دي على كونجوغيزون الكترون بي سيغما بي، كيكون عندنا واحد التحقيق بعدا ديال الكونجوغيزون باش يكون عندنا ايفي ميزومير. يعني اما كيكون عندنا بي سيغما بي يعني دوبل ليزون، سامبل ليزون، دوبل ليزون، اولا بي سيغما ان، اولا بي سيغما بلس اوربيتال فاكونت اكسيتيرا. المهم كنديروا الدراسه ديال الانتقال دوك ديال الدوبل ليزون هي اللي كتبقى تنتقل. حتى هي نفس الحاجه، فيها دي زيفي ميزومير دونور و دي زيفي ميزومير اتراكتور. دونور بلس اي، اتراكتور موان اي. بالنسبه لاسيديتي، لي اسيد كاربوكسيليك et les alcools. Première méthode, comparaison de la polarité de la liaison OH. L'acidité augmente avec la polarité de la liaison OH. Un groupement attracteur d'électrons augmente la polarité de la liaison OH, donc l'acidité augmente, pKa diminue. فاش كترتفع علينا l'acidité, pKa كتنخفض. Un groupement donneur d'électrons diminue la polarité de la liaison OH, donc l'acidité diminue, pKa augmente. L'acidité diminue, pKa هي كتطلع. بالنسبة للميثود الثانية، comparaison de la stabilité de la base conjuguée, l'acidité augmente avec la stabilité de la base conjuguée. Un composé est d'autant plus acide que sa base conjuguée est plus stable. Un groupement attracteur d'électrons diminue la charge négative sur l'oxygène, donc la basicité diminue et la stabilité augmente. Un groupement donneur d'électrons augmente la charge négative sur l'oxygène, donc la basicité augmente et la stabilité diminue. بالنسبة للباسيديتي، بالنسبة les amines et les alcoolates et les alconates. La basicité augmente avec l'augmentation de la densité électronique de l'azote, l'oxygène. Un groupement attracteur d'électrons diminue la densité d'électronique de l'azote, dispersion de la charge, délocalisation de la charge, non-disponibilité de la charge, donc la basicité diminue. Un groupement donneur d'électrons augmente la densité d'électronique de l'azote, concentration de la charge, localisation de la charge, disponibilité de la charge, donc la basicité augmente. Remarque importante pour la justification. Les effets inductifs et additifs. Les effets inductifs s'amortissent avec la distance. L'effet mésomère n'importe sur l'effet inductif. La réactivité, acidité ou basicité. Insurstabilité. Plus que le nombre de formes mésomères augmente, plus que la stabilité augmente pour les bases. بالنسبة دابا les intermédiaires réactionnels. Les intermédiaires réactionnels شفنا فيهم les carbocations et les carboanions et les carbones radicalaires. بالنسبة les carbocations قلنا les carbocations résultent d'une rupture hydrolytique entre un carbone et un atome plus électronégatif. يعني الكربون كيكون هنايا عنده واحد الشحنة موجبة، يعني كيكون مع واحد الذرة اللي هي بلي الكترونيغاتيف كبر منه، وبالتالي يعني راه هو كيفقد الالكترونات. اما بالنسبه للكاربوكاتيون اللي هو مو هو اللي كيجر لنا الالكترونات. بالنسبه للستابيليتي دي انترميديير رياكسيونيل، بالنسبه للستابيليتي دو كاربوكاتيون اللي عنده شحنه موجبه اللي قلنا هو اللي كيفقد الالكترونات، ان غروبمون اتراكتور ديليكترون
moins I moins M augmente la charge positive du carbocation, donc la réactivité augmente et la stabilité diminue. بالنسبة les groupements attracteurs d'électrons moins I et moins M, la réactivité ملي كترتفع la stabilité كتنخفض. اما بالنسبه ا جروبمون دونور ديليكترون اللي كيكون دونور ديليكترون هو اللي كيعطي الالكتروناج اولا كيفقد الالكتروناج بلس اي بلس ام diminue la charge positive de carbocation, donc la réactivité diminue, la réactivité كتنخفض, la stabilité augmente كترتفع. la stabilité de carbocation هو اللي قلنا كيجذب لينا الالكترون كيكون واحد مع واحد الذره اللي هي لا moins électronégative que le carbone. Un groupement attracteur d'électrons, moins I, moins M, diminue la charge négative de carbocation, donc la réactivité diminue et la stabilité augmente. Un groupement donneur d'électrons, plus I plus M, augmente la charge négative de carbocation, donc la réactivité augmente et la stabilité diminue. Stabilité du carbone radicalaire. La stabilité des radicaux carbonés est allonge à celle des carbocations. اذا هنا فين غنتوقف لا فيديو باش الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نبداو لي زالكان. الا كانت شي حاجه ما واضحاش كنتمنى تخليوها لي في كومونتير ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش واحد لايك للتشجيع وكومونتير باش نعرف بلي راه الفكره ديالي وصلات. السلام عليكم، الله يعاونكم، الله يرزقكم كاملين. باي باي.